السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم جبت لكم وصفة الكراميل ولا طافية كراميل ولا نسلي كراميل، كل واحد كيف يسميه. غنسمعوه غير في المنزل بمقادير مضبوطة، وتجربي الوصفة ما عادش تشريه. كيما راكي تشوفي يجي ثقيل، والكو تاعو كيما اللي يتباع، كيما الطوفية اللي تتباع، ويعطيك كمية كبيرة. نروحو مع بعضنا للمقادير. عندنا كيس سكر عادي، كيس سكر، وعندنا كيس حليب، عندنا رشة ملح، عندنا مغرف فرينة، عندنا مغرف زبدة صغيرة، وعندنا مغرف نشا. مغرف فرينة ومغرف نشا. أول حاجة نجيبو كسرونة ولا مقلة، من الأفضل تكون حاجة متلصقش، نحطو فيها كيس سكر ونحطوه فوق النار على نار تكون قليلة، ونبقو نحركو حتى نتحصلو على لون ذهبي. وقبل ما نكمل الوصفة حبيباتي، نتمنى انكم ديروا لي اشتراك في القناة وتدعموني بزر لايك. ونبقوا نحركو حتى يذوب لنا السكر كامل وذوك الحجر اللي فيه حتى هما يذوبوا، ونتحصلوا على لون ذهبي. بعد نزيدو مغرف صغيرة تاع الزبدة ونخلوها تذوب، نحركو ونخليها تذوب كيما راكم تشوفوا. مغرف صغيرة زبدة في كيس سكر، نديرو مغرف صغيرة زبدة، وتكون النار ناقصة باه ميزيدش ياخذ لون اكثر. نخلوه ذهبي. من بعد نجيبو كيس الحليب، نديرو منه الا ربع فقط، نديرو ربع او نصف. والنصف الاخر نخلوه على جهة، نحركو هذا مليح، وهو راح يفيض لكم. من الاحسن ديرو في حاجة غيرك، ونخلطو مليح حتى يتجانس. والنار لازم تكون ناقصة باه ميزيدش ياخذ لون اكثر ويتحمر السكر اكثر. نبقو نخلطو حتى يتجانس الخليط تاعنا مليح. ومن بعد نروحو لهذيك نص كيس الحليب اللي خليناه، نضيفولو مغرف ممسوحة تاع فرينة، مغرف كبيرة، وزيدولو مغرف كبيرة ممسوحة تاع نشا. نخلط مليح حتى نتأكد بلي الحبيبات كلها تحلو. ومن بعد نضيفوه على الخليط الاول. انا من الافضل نصفيه باه نتاكد بلي الحبيبات الخشين ماهمش راح يهبطوا. نصفيه يهبط لي غير السائل فقط. كما راكم تشوفوا الحبيبات الكل يبقوا في الصفاية. بعد نرجعوه على نار متوسطة ونستمر في التحريك حتى يبدأ يغلي. وهنا كي يغلي راح تشوفوه ماهوش ليس، القوام تاعو ماهوش كريمي. وهنا السر تاعو ان نمكسيوه، يا بغا ميكسور يا نحطو فيه اشوار، ونضيفوله رشة مليحة تاع ملح. والملح ماهوش راح يصمتو ولا يديرلو قو، بالعكس الملح راح يخليه كريمي وكيما اللي يتباع، حتى المذاق تاعو راح يجي كيما اللي يتباع. بعد ما يغلي نطفو عليه النار وهو سخون هكاكا، نضيفوله رشة مليحة تاع الملح، تقريبا ربع مغرف صغيرة تاع الملح، وهو سخون مكسيوه حتى يولي القوام تاعو كريمي. هنا القوام تاعو يبان ماهوش املس وماهوش كريمي، ومع الرشة تاع الملح ومن بعد من ميكسيوه راح تشوفوا القوام تاعو كيفاه يولي. وهنا كل ما يبرد راح يزيد يثقل.
هنا بعد ما ميكسيناه مليح، شوفوا القوام نتاعو كيفاه واللون نتاعو يجي ذهبي. هنا الكاميرا برك بيناتو غامق لكن اللون نتاعو جاني ذهبي. نفرغوه في صحن ونخلوه يبرد ونستعملوه. وتحبي تخبيه في بورتمونجي، تخبيه في علبة. أنا نستعمل العلب، أنا نستعمل العلب اللي كنت نشري فيه من قبل طوفيا، نستعملهم ونخبيهم في الفريجيدير ويقعد لك مدة طويلة. والقوام نتاعو شوف كيفاه يجي. أنا نستعمله في جميع الحلويات. أنا جربت لصقت بيه حبة الصابلي، جربت خدمت بيه بنيون، جربت خدمت بيه تارتوريت زريات، جربت بيه عدة حلويات وتحليات، حتى في التحليات يجي مليح. قوامه رائع رائع والبنة تاعو رائعة، ما تفرقيش بينه وبين اللي تشريه من برا. في الأخير نقولكم إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة حبيباتي، وإن شاء الله تجربوها. وما نقولكم غير اشتركوا بقناتي ودعموني.